جماعة، وأهلا فيكم بقناتي. اليوم بنسوي سينامون رولز من ألذ حشوات السينامون، نفس اللي نشتريه من محل السينامون بالضبط. تابعوا عشان تشوفون الوصفة. طيب بالنسبة للمقادير العجينة راح نحط 3 ملاعق سكر ونص كوب زيت. كفاية ربع كوب، تقدرون تحطون ربع كوب لأن ربع كوب كفاية للعجينة. ملعقة صغيرة بيكنج باودر، ملعقة كبيرة خميرة، 5 ملاعق كبيرة حليب بودر، 3/4 كوب لبن، نص كوب ماء دافي بحرارة الغرفة، ظرف دريم ويب اختياري. نخلط المقادير كلها مع بعض ونضيف رشة ملح. الحين راح نضيف الطحين تدريجيا. تقريبا أنا ضفت 3 أكواب طحين، أنتوا تضيفون من 2.5 إلى 3 أكواب إلى ما تحسون إن العجينة تكونت معاكم وكانت متماسكة. وهنا بعد ما تكونت العجينة وصارت معانا جاهزة. نحاول نلم العجينة على بعض ونشكلها بشكل دائري. نرش على العجينة شوية طحين ونغطيها ونتركها تتخمر لمدة 30 دقيقة. عشان يسهل علينا عملية التخمير نحطها بالمايكرويف أو فرن بس ما يكون شغال، وراح تتخمر بسرعة. بالنسبة لحشوة السينامون راح نستخدم حشوتين. الحشوة الأولى راح تكون نص كوب كاكاو بودر، نص كوب سكر بودر، وملعقة كبيرة قرفة. على ما تجهز العجينة راح نجهز الصوص الأبيض، وهو عبارة عن 8 حبات جبن كيري، نص علبة حليب مكثف محلى، ونص فنجان حليب سايل. نخلط المكونات كلها مع بعض إلى ما يصير الصوص كريمي. طبعا أنا غلط في الصوص، هو إني لما خلطته كان الصوص معاي فيه قطع شوي من الجبن الكريمي وحطيته بالثلاجة، وكان هذا أكبر غلط لأن لما جيت أصبه على السينامون رولز كان مرة ثقيل. الغلط الثاني لما شفت القطع، الصراحة كانت أول تجربة لي، فكان المفروض إني أخلطه بخلاط العصير مثل هذا أو خلاط الشوربة مثل هذا، فأنتوا أسهل لكم وأسرع لكم يا أنكم تخلطونه بخلاط الشوربة أو خلاط العصير. وهنا بعد ما تخمرت معانا العجينة راح نرش شوية طحين عشان ما تلزق معانا، وناخذ العجينة ونقسمها نصين. نرش على العجينة شوية طحين ونحاول نفردها على شكل مستطيل. وبكذا شكل العجينة معي تمام. الحين راح نحط الحشوة الأولى وهي النوتيلا. راح نحط تقريبا 3 إلى 4 ملاعق كبيرة ونفردها على العجينة، بس أهم شيء لا يجي على الأطراف. لو حسيتوا أن العجينة ناقصة نوتيلا تقدرون تزيدون على قد ما تحبون، لكن أهم شيء لا يجي على الأطراف عشان لما تلف معانا كويس وتتماسك معانا السينامون رولز.
الحين راح نرش الحشوة اللي سويتها معاكم من قبل، اللي هي الكاكاو باودر والسكر والقرفة، ونفس الشيء نحاول نحط حوالين النوتيلا، وأهم شيء لا يجي على الأطراف. نلف السينامون رولز بشكل دائري ونلفها كويس عشان تتماسك معانا. وبعدين نقص الأطراف ونقص السينامون رولز، ونحاول أن نكون دقيقين بحجم السينامون رولز الحبة الواحدة عشان كلهم يكونون متساويين الشكل. تقدرون تقطعونها بسكينة حادة أو بخيط، أنا أفضل أني أقطعها بسكينة حادة، بس كل واحد وكيف ما يحب. نصف السينامون رولز بصينية على ورق زبدة، نغطيها شوي تتخمر لمدة 30 دقيقة. تخبز على درجة حرارة 200 من الأسفل، وبعد ما نحس إن العجينة انتفخت واستوت نفتح عليها من فوق تتحمر شوي. أول ما نطلع السينامون رولز من الفرن نحط عليها الصوص الأبيض، نحاول نفرد الصوص على السينامون رولز عشان يتداخل الصوص داخل العجينة. نصب الكراميل على الصوص، تقدرون تستخدمون الجاهز أو تسوون اللي بالبيت. أنا صراحة سويت اللي بالبيت لكن ما صورت، راح أحط لكم وصفة الكراميل بصندوق الوصف. Your hands all in my pockets. If you started, I won't stop it. All I wanna do. شكرا على المشاهدة، أتمنى أن يكون نال إعجابكم، ونشوفكم إن شاء الله بمقطع ثاني. باي.